السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا على خير وبخير. فيديو جديد في القناه ديالي بعد غياب طويل. طولت الغيبه شي شويه، ولكن الظروف صحيه فقط، ولكن الحمد لله غادي نرجعوا ان شاء الله بوصفات طبيعيه اللي غتنال اعجاب الجميع ان شاء الله. دونك كنبغيو كل الناس اللي مازال ما اشتركوش في القناه ديالي يشتركوا، يديروا جيم لا فيديو ويشتركوا في القناة ويبارطاجيوه مع الأصدقاء ديالكم. دونك بالنسبة للوصفة ديال اليوم كتشوفوا يعني آه آه المكونات ديالها بساطين وأكيد عندنا في المطبخ ديالنا. غنبدا الفيديو ديال هذا النهار بالوصفة ديال تقشير الوجه. تقشير الوجه هي وصفة اللي كتكون مرة في الأسبوع حتى مرتين لا غير. يعني إلا درتي 3 ذنوبات في السيمانة راه يعني كتهلك البشرة، وخصوصا البشرة الحساسة. يعني من الأفضل والأولى أنه يكون مرة واحدة في الأسبوع. يمكن لك تزيدي حتى مرة في وسط السيمانة ماشي مشكل، ولكن حبذا لو دار غير نوبة واحدة في الأسبوع. يعني هي ماشي بحال الوصفات اللي كيداروا العاديين، هي كتعتبر تقشير للوجه. هاد الوصفة هذه غادي نستعملوا فيها فقط، يعني هنايا عندي سكر سنيدة وشوية ديال الكريم. صافي هادشي اللي كاين. هادو غادي نستعملوهم لوصفات وحده اخرى، لوصفه وحده اخرى. ما كنديرش بزاف ديال السكر، يعني يلاه هكا واحد 4 معالق. صافي غير شويه. وكنديرو الكريم ديالنا، اي كريم عندك في الدار ماشي مشكل. صافي غير داك القياس اللي غادي يتدعك لنا مع السكر سنيده ديالنا. يعني حنا غنديرو غير الوجه، حسب نتينا شنو غادي ديري، واش غديري حتى ليديك صافي كنخلطو هاد السكر هكا مع سنيده. نستعمل يدي احسن حيت الكريم خصو يتمعك. هاد الوصفه اولا هاد التقشير هذا غزال وزوين بزاف بزاف، غادي يعجبكم، خصوصا انه فيه الكريم، يعني بحال كيرطب لنا داك السكر سنيده، ما كيخليهاش تبقى حرشه على الوجه. حنا درنا غير شويه ديال السكر ماشي بزاف. ولا لاحظتوا بان حتى المقشرات اللي كنشريوهم من عند من الحوانت كيكونوا يعني فيهم واحد الحبيبات، هو ماشي حبيبات السكر وانما فيهم حبيبات. المقشرات كاملين كيكونوا فيهم الحبيبات. واخا تشريو داك المقشرات ديال الزنقه، يعني ما تستعملوش، ما تكثروش الاستعمال ديالهم بزاف. هذا يخلي حتى الانسان بعد نوبات كيكون عكزان بزاف وما قادش على هكا وصفات طبيعيه. صافي غادي يستعملها. ويعني هذه شي حاجه اللي بسيطه عندنا في الدار، ما عندنا اصلا علاش نستعملوها. المهم صافي كندعكوه هكا مزيان حتى كيولي هكا. شتي كنغسلو وجهنا غير بالماء فقط، الماء عادي ديال الروبيني. انا غادي نطبقو على يديا وكنبدا هكا بطريقه دائريه. غادي نمعك وجهي كامل، ماشي نديرو وعاد نبدا نخليه يبس وعاد نمعك، لا، مباشره باش نديرو. فاش نديروه للوجه نبقاو كندلكو فيه، لانه لا يبس ما كيعطيناش واحد النتيجه اللي زوينه بحال اللي هكا، بحال يعني فاش كدعكيه مباشره كتبقاي كدلكي هكا بشكل دائري على الوجه والعنق ديالك دون توقف. يعني غتبقاي هكا واحد 5 دقائق، وانتينا يعني فاش كتبقاي كدلكي هكا بعد واحد 5 دقائق نتينا كتشوفي، كتحسي بداك الخلايا الميته كيزولوا. وما كتحسيش بهاد
يعني بهذا السكر هذا محرش لك وجهك ولا شي حاجه نهائيا. ها هو مع الكريم، وداك الكريم هو اللي مرطب لنا داك السكر سنيده. صافي كنستمروا بهذه الطريقه هذه حتى غادي فوالا، حتى يعني غادي تكملي. انا قلت لك اقل حاجه اقل مده من 5 حتى 6 دقائق، وانتينا كتمعكي مزيان وكدوري حركه دائريه في الوجه، لدرجه انك فاش كتغسلي هذا المقشر هذا كتلقاي الوجيه ديالك احمر. يعني ضروري سواء كان عندك حساس او ماشي حساس غتلقايه بدا قوه داك الاخر غادي تلقايه احمر. صافي كنظن الطريقه راها واضحه. غادي نمشي نغسل انا يدي وغادي نكمل معكم لا فيديو. بالنسبه فاش كتفوتوا غادي ديروا شي وصفه اللي من بعد التقشير كنتي باغيه ديري، يمكن لك ديري يمكن لك ما ديريش. المهم كنتي بغيتي ديري شي وصفه، من الافضل فاش تغسلي وجهك ماشي من الافضل خصك تغسليه بالماء يكون شويه دافي، يعني باش تحلي المسام ديالك. وداك الماسك اللي غادي ديريه غادي يستنفع من داك يستنفع من داك الماسك. المهم انا بالنسبه لي فاش كندير هذا المقشر هذا، يعني حبذا لو انني ندير هذا هو ماسك، وانما حتى هو بحال اللي كتقولي كيكالمي لك الجو، يعني داك الحموريه وداك الهيجان اللي عندك في الوجه. حيت فاش كتكوني هكا كتبقاي كتلكي راه ضروري غتلقاي لابو ديالك حمرا، ضروري واخا ما تكونش حساسه كتلقايها شي شويه، ماشي عاوتاني تدليك، راه كتبقى وجهي شويه كندلكو. غادي نديرو هاد الوصفه هادي. المهم انا غادي نغسل يدي وعاد غادي نوليو نرجعو باش نكملو الوصفه ديالنا. صافي من بعد ما غسلنا يدينا صافي عرفتي كتحسي بلابو ديالك داك الرطبه غتحسي بالوجه ديالك داك الساعات ولا رطب. المهم بالنسبه انا قلت لكم كتغسلوا وجهكم بمياه دافيه شي شويه، يعني ماشي سخونه، هي دافيه شويه. وكنديروا هاد الوصفه هذه اللي فنه حتى هي، كيكون عندي فيها غير الحليب الفرص عفوا وشويه ديال الحليب. هاد الفرص والحليب انا عندي دائما كيكون الفرص عندي في الثلاجه، يعني طاسه ولا شي حاجه كيكون عندك الفرص قريعه هكا، تكون عندك فرص في الثلاجه كتخليها الوصفات الوجه. لان الوصفات هاد لا الحليب ولا سميتو وهما باردين كيعطيوك لابو ديالك كيعطيوها واحد بحال كنقولوا كيكالميو لنا البشره ديالنا وكيهدنوها كاع داك الحميرات اللي عندنا ما كيبقاش نهائيا بعد ما كديريها. صافي كديري شويه نديرو شي معلقه د الحليب هكا هكا. انا نزيد شويه د الفرص يعني كلشي كاين في الدار الحمد لله. خصنا غير نوضو نتحركوا وصافي. اهم حاجه انهم كيكونوا في الثلاجه. هاد القضيه ديال يكونوا في الثلاجه مهمه بزاف بزاف. انت راك فاش غديريها غادي تحسي فاش كيكونوا باردين ما كيخليلكش لابو ديالك لا تهيج ولا حتى شي حاجه. هذيك البروديه كيخليها ما كدير لك لا حبوب لا حتى شي حاجه. صافي نزيدها هي شويه بحال هكا. صافي بركه. وها هي عندنا واجده صافي. وكطليها لوجهك عادي. حاولي ديري واحد الكوش زوين، يعني غليظ شويه ما ديريش رقيق. صافي انا عاد نولي نديرو لوجهي. كتخليه هكا وكتمشي وكترتاحي، يعني كتخليه في وجهك حتى يبس. منين كيبس كتمشي وكتغسلي وجهك بالماء بارد، يعني الماء بالروبيني ماشي الماء بارد، يعني من الثلاجه غير الماء الروبيني باش كيتسدوا لك داك المعسل. ومن بعد كديري كريم ديالك العادي اللي موافق كديري للبشره ديالك، اولا كديري هاد الماء ورد كترشيه وتنعسي. صافي انا بالنسبه لي النصيحه اللي كنعطيها بالنسبه للوصفات الطبيعيه بشكل يعني كلهم من الافضل
يداروا في الليل. يعني ما يمكنلكش ديري هاد الوصفه الطبيعيه، لا هادي ولا اي وصفه طبيعيه في النهار وتنوضي تخرجي للشمس، لا بالعكس ديريهم في الليل. يعني اخر حاجه حتى كينعسوا وليداتك وكلشي، وديريهم باش حتى انت كترتاحي والبشره ديالك يعني حتى هي كتكالما وكترتاح احسن حاجه. يعني ما خصناش نهائيا تعرضوا للشمس. صافي، هادشي اللي كاين بالنسبه للفيديو ديال هذا النهار. بالنسبه للحاجه ديال الوصفه ديال التقشير، كنأكد بان التقشير خصو يكون فقط مره او مرتين في الاسبوع. جربوا هذه الوصفه ديال التقشير البنات، غزاله غزاله، والبشره ديالك كتبقى عرفتي رطيبه. اضافه لهذه الوصفه هذه، اضافه لذاك الكرم اللي كيعطيك لوجهك فاش كتغسليها، كتلقاي واحد البياض ناصع زوينه بزاف. اللي ما مشتركش في القناه كنبغي نقول له اشترك معايا في القناه. الفيديو ديال الجاي غتكون واحد الوصفه رائعه، واحد الوصفه اللي كتحيد لك كاع الخلايا، لي بوين نوار ولي بوين بلون وكلشي، وكيولي لك وجهك يعني بياض ناصع، كيهبط لك 2 درجات تقريبا على اللون ديال البشره ديالك. كنتمنى تشتركوا في القناه باش يوصلكم لا فيديو. ما تنساوش جيم دابا لا فيديو، وشكرا على المتابعه، والى فيديو مقبل ان شاء الله.